كاين اللي طاحت عليه، وكاين واحد جاري طاحت عليه الدار مسكين، ما لقاش منين يخرج، صيفط بنته غير عند ناس اخرين فين جالسه. بزاف د الحالات اللي هي اللي صعيبة وصعيبه بزاف والله العظيم. الا غير البارح نعس السيدة حاطه حداها صاكها ما فيه حتى حاجه، وجاو ناس من ما عرفت منين طاحوا عليها وبان لهم الصاك حداها وهزوه ليها، والاخرى يحيدوا ليها التليفون ديالها. حنا راه جالسين مخلينا حيتنا للزلزال، ما حيتنا للسرقه، راه صافي راه الهبال الهبال وبزز منا كنعسوا. راه ماشي ناعسين، ناعسين وفايقين. اشنو هي النعسه ديال القطع؟ عين ناعسه وعين عاسه، راه بزاف والله العظيم. ولكن كنطلبوا الله سبحانه وتعالى يبعد علينا هذا البلاء ويغفر. راه غير حاشاك غير الطواليت راه ما عندناش فين غادي نديروها. العيالات كاع متضررات، كتمشي تضرب طواله في طواله باش تمشي للدار وخيفانه. الاحياء اللي هي متضرره في مدينة تارودانت كاين درباقه، كاين سميتو، كاين حي درباقه، وكاين هذا الملاح. حتى شي مسؤول ما تدخل في هذه القضية في مدينة تارودانت. فينا هو السيد العامل ديال مدينة تارودانت؟ فينا هو؟ مقابل ليا الانشطة، هادشي اللي مقابل انت السيد العامل في مدينة تارودانت، الانشطة، الناس فاش تتموت فينك انت؟ راه انت اللي تتنوب على الساكنة ديال مدينة تارودانت السيد العامل. انا غادي نعطيك التحية، ولكن خصك تقوم بالواجب ديالك، خصك تشوف هذوك الناس اشنو تيديروا في هاد مدينة تارودانت، اشنو تيديروا هذوك الناس السيد العامل. المدينة ترجع اوروبا في يدك بزاف ديال الحوايج، خلينا من السياسة ولا البلدية ولا وزارة الاوقاف وزيد زيد وكذلك. راه كنت بغيتي تدير غادي تدير، حيت تعطيه جوج كلمات غادي تغير كل شيء. هذا هو ال message اللي غادي نوجه لك السيد العامل، الله وراقب هذوك الناس، ما تزيد تدخل صيفط اللجنة، حنا نجيو ابسط حاجة، ابسط حاجة غادي نجيو. ياك الناس اخويا كانوا في الناس اسيدي، كانوا في الناس، كانوا في النافوره، كانوا الناس في النافوره تيباتوا تما بسبب اش؟ بسبب الزلزال. واش شي مسؤول جاب لهم شي كفه؟ واش شي مسؤول جاب لهم ما ياكلوا؟ واش شي واحد فكر فيهم ويعطيهم شي حاجة؟ لا، هذوك الناس تعريو على كتافهم. تحية للمراة المغربية وتحية للرجال والناس ولاد تارودانت ما تيرضاوش وما تيرضاوش يشدوا شي حاجة عند شي واحد. ولكن نتوما باش تفهموا الاخوان ديالنا، هذاك الدعم اللي تيجي راه ديالكم نتوما، ماشي حنا غادي نصرفوه بين الحوان ونصرفوه بين المرض الكحل، غنبداو نبيعو نتاجروا في المواد الغذائية ونتاجروا في البشر. حنا قلنا ما كاين باس، الناس كاينين في النافوره، هذه من بعد هاد الناس اللي كاينين في النافوره ما غادي تسمعوا هاد السيدة هادي، اما هاد السيدة هادي ها هي ما غادي تصنتوا ليها مسكينه. تحياتي لها من هذا المنبر هذا، غادي تفهموا شنو تتقول اخوتي. قالت لكم بان في النافوره والطواليت حاشاكم، الطواليت حاشاكم كاينه في النافوره، جدبهم الكلب، الطواليت كاينه في النافوره صاحبي. علاش ما يحلوا لهم هذيك الطواليت بعدا الناس غير يعتقوا؟ ولكن السياسة تتشد الزكير مع الساكنات ديال مدينة تارودانت. خصك تفهموا الاخوان ديال الله اللي يجزيكم بخير. انا تنمرض ولكن بغيتكم نتوما اللي تفهموا، الله يرحم لكم الوالدين لما دخلوا هذا ال message هذا دخلوه لريسكم. انا البارح درت واحد الفيديو ولحتو والحمد لله لقيت الناس ديال تارودانت تيبارطاجيو. انا قلت لهم اللي ما بارطاجا التقليد عليه، وحتى هذا الفيديو اللي ما بارطاجا التقليد عليه، انا ما ليا والو في هذا الشيء هذا، والو ما ليا فيه. ولكن انا عوض انت تهضر وما تقدش تهضر، انا تنوب عليك اصاحبي، تنوب عليك انايا، ما عندي ما تنخافش، انا ما تنخافش، ما يخلعني شي واحد، ما تيخلعني شي واحد. انت partager وانا مني اليوم ما عندكش المشكل. طبعا الله سبحانه وتعالى هو اللي تيرزقه، الله سبحانه وتعالى هو تيرحم. انا ما عمر شي واحد جا دق عليا قال لي هاك ما تاكل، تسمع نقول لك انا ما فهم اخويا، فهم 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 الفاهم. تتعني حنا هنايا نناضلوا على الحقوق ديالنا. طواليت ما كايناش، والناس راه الساكنة، الناس مسكينه كلشي، اولاد المعدات، اولاد الزبيب، باب الخميس، ولاد زيد، باب الزرقاء، البلالي، كلشي مجموعين في الساحة وتيجيو تيحوزوا عليهم مساكن. ها هذا هو هذه هي القياد ديال مدينة تارودانت، هذا هو القياد باش ينصف الشعب ديالو. ها وانت سير تنمي، سير تنمي. الا جيتي بدا تعدى على هذوك باش تحيدهم، حيت في راسك بان الملك جاي، الله ينصرو والله يشافيه لينا، وديما عاش الملك اخوتي. وبارطاجيو معكم هذا الفيديو هذا. سير قابل هذاك اللي تيبني الدار، وقابل هذاك اللي بغى يزيد المرطوب، وقابل هذاك اللي بغى يريب، واللي انت موافق تشد عليه شوية باش تزيد. هادو راه ما عندهم ما يعطيوك. علاش؟ حيت هادو تيناضلوا على الحقوق ديالهم. وبغيناكم الاخوان ديالنا تبارطاجيو باش هاد الساكنة، هاد الناس هادو اللي مشققوا لهم الديون واللي ريبي لهم الديون يستافدوا. انا غادي نبقى معاهم والله، واخا نحيد حوايجي كاملين حتى يستافدوا هاد الناس هادو. نحيد حوايجي وندير شي فيديو اللي معمول درته في حياتي ومعمول شي ولد المرا دايرو باش يستافدوا الساكنة ديال مدينة تافدان. عيب وعار تتحقرهم من اي جهة تتحقرهم. شوفوا انا راه تنمرض، ياك تنمرض. شوفوا معنا هذا المقطع الاخوان ديالنا، الله يجزيكم بخير، وحاولوا تبارطاجوا. الله يرحم لكم الوالدين لما بارطاجوا، والله يرحم لكم الوالدين. بارطاجيو، بارطاجي مع اصحابك في الواتساب، بارطاجي في الفيسبوك، بارطاجي فاش اللي عندك. واصحاب الصحافات الكبار بغيناهم، ما تنهضرش على الصحافة، تنهضر اصحاب الصحافات youtubeurs. اي طاح في بين يديك هذا الفيديو بارطاجيه ولا تيليشارجيه ولوحو عندك، وماشي مشكل. حنا ما تنقلبوش على ال buzz دابا، ما بغيناش نركبوا على الموجه، OK، حنا ما بغيناش نركبوا على الموجه، ولكن حيت بغينا الصحافة والمراسلين ديال مدينة تافدانت بغيتهم يبانوا تما، مشاو تيهربوا للجبال. علاش؟ تيصوروا داكشي اللي بغاو. الناس تتساهم، الناس تتساهم، وهذا اخوتك اصاحبي اللي ولاد بلادك تيموتوا. شوفوا معنا خوت هذا المقطع هذا، الله يجزيكم بخير. كاين يعني احياء اللي هي بزاف مبنية بالتراب ديال اللوح، يعني بالتراب ماشي ديور اللي سميتو. وراه الصور تبارك الله، راه غير الصورة يعطيك صوره اللي هي راه غير الصور ديال المدينة غادي يبين لك. شوف كيفاش تهدم، شوف حالات عباد الله. هما كنت كتشوف الناس راه ناعسه في الزنقة، راه ماشي بزز عليها، راه مخير، بغى يغسل، بغى يتنقى، بغى يتوضا، بغى يصلي، بغى، ولكن ما قادرينش بزز علينا، والحمد لله. وهاد السور كيخافوا لا يطيح عليهم، والاغلبيه راه تشقوا لهم شي الديور ديالهم بحال الملاح وبحال القصبة. وواحد المراة نيت هنا نيت جالسة نيت حدانا نيت، حتى هي من الزرايب، حتى هي تشقات ليها الدار ديالها وجابت بناتها، جابت ولادها، كلشي هربانه بهم لهنايا. وكتبغي تمشي للخدمة ديالها، خدامه غير في الموقف، كتبغي تمشي للخدمة وتتخاف يقولوا تاني شي هزه وتبقى مشوشة على ولادها، ياك ما طاحت عليهم الدار، حيت الدار هذا مشقة كنبات هنايا. ندير التعليقات على الكلام ديال الساكنة ديال مدينة تافدان والحقره والظلم، لا. وقناة عزيز الزهري قناة الشعب، وديما غادي تبقى قناة الشعب. نكون فين ما كنت غادي نهضر على مدينة تافدان، خصوصا ما قدمت لينا حتى شي حاجة مدينة تافدان. مدينة تافدان ما قدمت للشعب ديالها حتى شي حاجة، وزايدين ها انتم شوفوا الاخوان الدعم ديال سيدنا، الدعم سيدنا اللي تيعطيه، ولكن هاد المسؤولين هادو ما كرهوما مصاصوا الدماغ، يسموا لك الدم ديالك ويبيعوا لك دوك الشيجين ديالك. هادوك اللي تيقولوا لك تبرع بالدم، اقسموا بالله العظيم لا تيبيعوه، تنحلف لك بالله الا تيبيعوه الفاسدين. الساكنة ديال تارودانت اللي تبارطاجي وتعاود تبارطاجي وتبقى مراقبة la chaîne ديالنا وتابونا عندنا، حيت هاد la chaîne عندي ما فيهاش التفاهة، فيها وجهك قاصح، القاصح احسن من الكذاب، هو هي اللي فيها. هذا هو المواضيع. انا ما بغيتش ياك جيت ياك كنت في تارودان، اقسم بالله العظيم ما بغيتش نطلع للجبال، والله القسم بالله ما بغيتش نطلع للجبال ديال النواحي ديال مدينة تارودان. وقع فيه الزلزال، طاحوا الديور، الله يرحم هذوك الناس اللي ماتوا والله يشافي هذوك الناس اللي مصابين بالجرح. هادشي اللي غادي نوصل لكم من هنايا. راه شوف الدعوة راه غادي ترسل اما باش نركب على الموجه. اقسم بالله العظيم الناس دير كراج وعمرنا جوج كراجات دابا عامرين بالسلعه، والله ما حاضر لهم، بالله تنقسم لكم بالله ما حاضر لهم. واحد ال live درتو باش يعرفوا الناس اللي بغوا يساهموا البلاصة، ولا نزيد في حالتي وخليت لهم الساروت، خليت لهم كل شيء. فاش يساليو راه غادي يعطيو لي الساروت نعطيها للسيد. ما بغيتش نمشي معاهم وما بغيتش نصور هذاك الشيء، والناس تتموت وانا نصور. عباد الله، الناس تموت وانا نصور، نركب على الموجه، حشومه وعيب وعار. كاينين بعض الناس انا شوف انا يفتخر بهم، كاينين واحد جوج ديال الاصدقاء ديالنا، تحياتي لهم. عندك امين فيسبوك حر، تحياتي ليه من هذا المنبر هذا. وخويا صواب، تحياتي لك اخويا صواب، تا نتايا عندك صواب وفيسبوك حر امين. هذا بلا ما بارطاجيو، الله يجزيكم بخير، وصلوا لهم هذه المعلومات بينا يشوفوا هذا الفيديو بان هذوك الناس هما اصلا déjà راه تيديروا الخير. تيديروا الخير، هذوك الناس تيديروا الخير وتيتضامنوا مع الناس، ولكن جايين شي وحدين تيركبوا على الموجه بيصوروا. انا راه في تارودانت ما بغيتش نمشي، اقسم بالله العظيم ما بغيتش نمشي نصور حيت عيب وعار. ولكن نرجعوا للموضوع ديالنا، ال message تنحاول نوجهو باش نساليو هذا الفيلم هذا، وغدا ثاني راه غادي نديرو فيديو ثاني عليهم. حنا ما عندنا ما يدار. شوفوا الاخوان ديالنا المسؤولين ديال مدينة تارودانت، ديروا الحل، ديروا الحل مع الشعب، وقيدوا دوك الناس اللي بيستافدوا. راه المدن كاملين الناس تقيدوا، تارودانت هي الاخرى، تاكلهم في جهنم ان شاء الله، لا انت لا غيرك، وبواحد بواحد. وهالمصير ديالكم، الروضة هي المصير ديالكم، والمخير فيكم راه شداتو بوتفتاف فاش جا في الزنزال. تحياتي لكم الاخوان ديالنا، تنحبوكم في الله، وبارطاجيو الله يجزيكم بخير، بارطاجيو. انا ما بغيت منكم شيء، ولكن بغيت منكم ال partage باش نحاولوا نوصلوا هذا الفيديو هذا للمكان اللي تيستحق ويشوفوه اعلى نسبه في المغرب، الناس اللي داخل الوطن وخارج الوطن يبارطاجيو معنا حتى هما بحال هذا الشيء هذا باش نتعاونوا مع الساكنة ديال مدينة تارودانت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الاخوان ديالنا، تحياتي لكم. ولكن حنا كنناشدوا السلطات بانهم باش يديروا واحد اللجنة اللي انها على مستوى مدينة تارودانت، بانهم يديروا واحد اللجنة اللي تمشي تراقب هذوك الديور وتشوف بانه الديور اللي خصهم انهم يدخلوا من الساكنة ديالها بانهم باش يدخلوا منهم، وباش يكون الترميم ديال هذوك المنازل، لان شقوق اللي كتكون على مستوى الاعمدة ولا كتكون في الركون ديال البيوت، ولا ماشي شي شقق لا شي شق اللي تصدعات اللي انت تقدر تستهان بهم، وهذا الشيء الا ما كان داير مشاكل. حنا ما نقدروش باقي ندخلوا للديور ديالنا، حنا خايفين منهم، كذبوا عليك والله الا خايفين، لان كتكون ضروري تكون عندك شي شقه واخا تكون صغيرة راه خطر، لان دابا الديور تحركوا مزيان، يعني الا جات غير شي هزه بحال هذيك اللي دازت غادي تريح كلشي، حيت الديور راه تحركوا. راه حنا عندنا واحد البلاصة كاع تما راه الدار بين الدار والدار فيها واحد، هي ما مفروقاش ولكن دايز خط بين دار ودار، يعني تحركوا الديور مزيان.